كنضرب راسي، حيت انا كنضرب على المصلحة ديالو. اسمحي لي هكا. Yo، واش الدراري كي دايرين؟ بخير؟ مزيان، كنتمنى تكونوا في حاله جيده ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو الدراري غيكون reaction، انا react الدراري على ديك البلبال اللي نضيف على العروسه، وخا تعطلنا شوية ماشي مشكل. وبلا ما نطول عليكم اكثر من هكا بداو الفيديو. واش اللي دارت ايمان مقلب؟ حتى حاجة ما في دار العرسان تمثيل، كلشي بصح. مقلب بخصوص ضربها لراجلها ولا هذاك الشيء بصح؟ نجاوبكم زعما في global ان حتى شي حاجة ما كتكون تما مقلب، كل ما حنايا تما. وراه ما يمكنش، باين هاد الدراري باين. شوف، انا شفت الفيديوهات الدراري، الصراحة بقى في داك عماد، ولكن راه باينة واش ماشي تمثيل الدراري. المهم اللي شاف الفيديوهات راه غيعرف كيفاش ال plan. انا بان لي داك الشيء ماشي تمثيل الدراري الصراحه. كل مرة كاين الكاميرات، كيكونوا معنا جوج الناس اللي عندهم كاميرات موبيل، مرة مرة كيكون عندهم ال pause، donc حنا راه كنكونوا عارفين بان الكاميرات راه ملي كندخلوا راه مشاعلين، راه حنا في راه ميكرو راكب. شوف انت شنو غيتحط، شنو ما غيتحطش، داكشي ما كندخلوش فيه، ما كنعرفوش. العسل ما كاينش شي حاجة سميتها مقلب وما كاينش شي حاجة سميتها التمثيل، يعني راه كنعيشوا تما حنا. المشكلة هي ما داتهاش في داك الشيء اصاحبي، ما داتهاش فاش كاين الميكرووات، ما كاينينش الميكرووات تضربوا عادي وسط بنادم. قالت لك انا خاصني نضربو قدامكم. اشكال، اقسم بالله حتى بشكال برا حتى امجنان صحفي. بشر العاجل مباشرة من قلب مدينة المحمدية بغير هربان المولى. مشاهدينا الكرام، خاصة طريق وسط لحظات مشاهدينا المتابعين، راه جاي من الويزيه. مشاهدينا الكرام، اللي عارف مول بغل راه هو بغل الاخوان، بغل قاصد المدينه. الله يحضر السلامة الاخوان. هنا انتم كيف كتبغوا نمشيو ستوري، احنا مصورين معكم. انا هاد البغل هذا عارفه، ماشي مولا اللي عارف البغل داك صاحبك اللي فيه غير تخرج العينين. هانيه chérie؟ لا ما هانياش، انت هانيه؟ كنتخزز، كنتخزز ومن بعد على شي قلوه. سير سير سير. كيفاش السلام عليكم جينا؟ صاحبي حيد يديك، حيد، راه حيد يديك من على فوقي، يلاه شاريها. يلا شاريها، اليوم نقطعها على الزامل تاع يديك اصاحبي. انا جيت باغيها مع من اول القحبه اليوم. والدي ما سمح لي. اقسم بالله تكتاري بحال هاد الماركات الدراري، والله زويني تكتاري ديال ديالك. دابا انت مرتاحة وكضربي راجلك؟ ماشي مرتاحش، كنضرب راسي حتى انا كنضرب على المصلحة ديالو. اسمحي لي هكا. كضربوا على المصلحة ديالو. كاين حاجة سميتها رجوله، une fois المراة كتهز يدها غير تنوي راجلي هذاك، انا عرفتو راجلي، عرفتو راجلك. ايوا. تفو تفو على وكتعيفني يا صاحبي، اقسم بالله ما كنحملها. هذا ما كندخلش بلاتي، سقسي هو واش هو عارف علاش ضربتو ولا لا، نكونوا بيناتنا. واش هو عارف علاش ضرب؟ وسبحان عاد الضرب وعاد انا كون كنضربني كنت غنمشي للدار غنتصالح معاه بحال القطة كدابز مع راجل القط، فهمتيني؟ هرب. حنا في الدار البيضاء نقلبوا. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. حنا في الدار البيضاء. وشو يا صاحبي؟ اجي لهنا. داك صاحبك اللي كتكون غادي معاه حتى كيبدا يدير في شي حركات بهلوانيه. Yes. Oh my God. It's beautiful today. انا هذا الدراري اقسم بالله انا هذا برا.